شرفتونا وفرحتونا رجالة منتخب مصر الأولمبي بيوصلوا لنص نهائي الأولمبياد في إنجاز تاريخي للرياضة وللكرة المصرية. زيزو طبعا النجم نادي الزمالك ومنتخب مصر ومنتخب مصر الأولمبي، إبراهيم عادل، محمد النني، كل لاعيبة منتخب مصر رجالة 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 وأبطال، وضحوا كتير جدا عشان خاطر منتخب مصر يحقق الإنجاز العظيم ده. وقبل اي حاجه بشكر نادي بيراميدز طبعا، اللي احنا كلنا قعدنا نلومه ونقول ان انت خسرت ماتشين الاهلي، بس في مقابل كده بيراميدز ضحت بلعيب تقيل جدا ابراهيم عادل اللي احرز هدفين منتخب مصر قصاد منتخب اسبانيا، والنهارده هدف التعادل من ابراهيم عادل نجم بيراميدز ونجم منتخب مصر. والموقف ده بيفكرنا يا جماعه لو بيراميدز عملت زي النادي اياه وقالت لا انا مش موديه لعيبتي، انا عندي مباراه مصيريه، وساعتها ما كانش حد هيقدر يلومهم، كان هيبقى وضع المنتخب ايه؟ وفكر بعقلك كده، شوف لو كان معانا في المنتخب زيزو وابراهيم عادل ومعانا مثلا حسين الشحات او امام عاشور، كان هيبقى شكل المنتخب المصري حاجه تانية طبعا. ولكن ده ما يمنعش من تألق محمد النني وانه اضافه قويه لمنتخب مصر، وان هو محمد النني وزيزو وابراهيم عادل عاملين اداء وقياده حكيمه لمنتخب مصر، ومخلين منتخب مصر الاولمبي واقف على رجليه، وان شاء الله باذن الله يحققوا ميداليه للرياضه المصريه وللكره المصريه ويشرفونا في اولمبياد باريس. طبعا مفيش حاجه صعبه او مستحيله على رجاله منتخب مصر، وباذن الله بتوفيق ربنا وان شاء الله نحقق ميداليه ونقدر نوصل لنتائج كويسه تعمل تاريخ لمنتخب مصر وتاريخ للاعيب اللي انا بحبه بصفه شخصيه زيزو، واللي راهن على لاعيبه منتخب مصر وطلع قال لك ان احنا معانا لعيبه رجاله وواثقين ان منتخب مصر هيحقق حاجه باذن الله في الاولمبياد. الهدف بتاع منتخب مصر النهارده بيتكلم عن وضع المنتخب وعن اللعيبه اللي بتموت نفسها عشان تحرز الهدف ده. محمد النني في كوره من نص الملعب بيباصيها لزيزو اللي بيلعب عرضيه ولا اجمل اسيست من احلى الاسيستات لزيزو، صاحب الاداء الثابت والمتميز. يعني نادرا جدا لما تلاقي لعيب بيلعب كرة حلوه وبسم الله ما شاء الله ربنا يحميك يا زيزو، اداء متميز وثابت لفترات طويله من سنين. زيزو هو اللي شايل نادي الزمالك على كتفه، وفي وقت كبير جدا مع منتخب مصر كان مؤثر وكان داعم، والنهارده مع المنتخب الاولمبي اكيد طبعا ده بقى مش جاي من فراغ نجاح زيزو، لان لعيب محترم ولعيب اخلاق وربنا بيكافئه على المجهود اللي هو بيعمله. وفي اوقات كتير بتلاقي ان زيزو في نادي الزمالك هو اللي شايل الفريق، ليه؟ مش من فراغ، لان اللاعب ده فعلا اداؤه المتميز والثابت ده بيقول ان وراه صبر واستدامه في التمرينات. ابراهيم عادل نجم نادي بيراميدز ربنا يحميه طبعا من عيون الاهلاويه، اكيد الاهلي مش هيسيب يا جماعه زيزو ولا ابراهيم عادل في حالهم. انا متاكد ان هم بعد الاولمبياد يا اما هيجي لهم عروض بره، وانا بقولها لكم من دلوقتي زيزو وابراهيم عادل مش هيقعدوا في بيراميدز والزمالك لانهم اضافه قويه جدا. فاكيد الاهلي يا اما هيحاول ياخدهم من الاهلي يا اما هيسفرهم بره. خلينا في موضوعنا النهارده، لاعبتنا رجاله وفرحتونا وشرفتونا، وفرحه كده للشعب المصري في ظل الظروف الصعبه اللي الشعب المصري فيها. لاعبتنا الرجاله فرحونا ورجعوا لنا الابتسامه من تاني، وان شاء الله ربنا يوفقهم ويكرمهم، باستثناء بعض الملاحظات بقى الدفاعيه وبعض الاخطاء الساذجه اللي وقع فيها دفاع منتخب مصر. يعني حسام عبد المجيد برضو من نجوم المباراه، ولكن حسام عبد المجيد انت خلاص الوقت بيخلص وبتعمل فاول في مكان خطير جدا كان هيتسبب ان منتخب مصر ممكن يبقى فيه امكانيه للتعادل او لخساره المباراه. طب ليه يا حسام عبد المجيد؟ انت دلوقتي ما انتش لعيب صغير، انت دلوقتي لعيب كبير ورايح على اساس ان انت تدعم المنتخب في الدفاع. طبعا يعني غلطة لازم تخلي بالك منها. خلاص يا حسام عبد المجيد انت دلوقتي مكانك في الزمالك وفي منتخب مصر الاولمبي ومنتخب مصر الكبير ان شاء الله محجوز، ولكن محتاج تبص للحاجات الصغيرة دي. كان ممكن الماتش يضيع بسبب غلطة بسيطة زي دي والفاول باراجواي تنجح في انها تفوز بالمباراة، لانه في وقت كان حرج جدا، ولو كانوا لا قدر الله احرزوا هدف الفوز كان هيبقى صعب جدا علينا ان احنا نلحق نعود للمباراة مرة تانية ونعود للبطولة. الف الف مبروك للاعيبه منتخب مصر، لاعب ولاعيبه رجاله، ويستحقوا ان شاء الله ان هم يحصلوا على ميداليه،
وبتوفيق ربنا ان شاء الله ممكن نفوز بالميداليه الذهبيه. مفيش حاجه بعيده عن ربنا. احنا كسبنا اسبانيا وكسبنا باراجواي، وان شاء الله الماتش الجاي منتخب مصر يحقق نتيجه تفرح الشعب المصري.